نعم، مثل ما شفنا الفيديو اللي واضح أمامنا اللي كان لسعال لطفل. شاهدنا الفيديو وسمعنا صوت السعال لدى هذا الطفل. طبعا هنا في حال صرف العلاج أو الشراب للطفل أو للكبير، قبل أن تصرف أي علاج شراب مضاد للسعال يجب أن تعرف نوع السعال، يجب أن تعرف حالة السعال لدى الشخص. يعني هل الشخص انه يعاني من السعال مصحوب ببلغم، يعني القحة تكون رطبة او القحة تكون جافة. قبل ان تصرف الشراب لازم تعرف نوع السعال، نوع القحة لدى الشخص او لدى الطفل. فهذه الحالة اللي شاهدناها معكم هنا افضل شراب يصرف لهذه الحالات. راح اذكر ايش العلاج، واذكر انزل صورة العلاج واستخدامات العلاج. هنا افضل شراب هو يستخدم شراب توسيفان، شراب مضاد للقحة. طبعا هذه القحة لدى هذا الفيديو اللي شفناه سببها الطفل مصاب بنزلة البرد، وهذا الشراب التوسيفان يصرف لهذه الحالات، يستخدم للقحة الجافة اللي تكون ما مصحوبة ببلغم. التوسيفان شراب موسع للقصبات الهوائية ومضاد للحساسية، يستخدم لهذه الحالات، يستخدم للقحة الجافة. جرعة الشراب يصرف للأطفال والكبار. الأطفال يصرف للأطفال من عمر 6 سنوات فما فوق. الشراب يكون أو طريقة أخذ العلاج 3 مرات باليوم بعد الأكل. أتمنى أنه نستفاد من هذا الفيديو هذه المعلومات البسيطة. في نهاية الفيديو دعمكم يساعدنا على الاستمرار في تنزيل الفيديوهات الطبية اللي يستفاد منها الجميع. أخوكم في الله محمد الصيدلي.